السلام، معكم مروان بشار. فيديو جديد. هذا الفيديو هذا غادي يكون من playlist بنك الصفاء اللي غادي نشوفوا فيه كيفاش نديرو virement من الحساب ديالنا بنك صفاء لاي حساب اخر بنكي. الطريقة غادي تكون سهله، غادي ندخلوا لتطبيق الصفا موبيل ونكمل لكم الشرح. اول ما كندخلوا لتطبيق الصفا موبيل كنكليكيو على virement لتحت. وقبل ما غادي نشرح لكم اي حاجة بغيت نقول لكم باللي بنك الصفاء راهم زادوا التحويل الفوري، donc حاليا كاين التحويل الفوري من تطبيق الصفا موبيل، يعني اي واحد بغى يصيفط لكم فلوس وتوصلكم ديك الساعة نيت غادي يصيفطها لكم وغادي يخلص عليها. انا غادي نعطيكم جميع المعلومات الاخوان في هذا الفيديو هذا، حتى بالنسبة للزبناء اللي ما عارفينش باللي راه تزاد التحويل الفوري، فراه غادي يكون هذا فرصة باش انهم يعرفوا التحويل الفوري راه تزاد ويعرفوا الثمن ديالو. وبما اننا عارفين على ان معظم الابناك التشاركيه ما فيهمش التحويل الفوري، ما كيقبلوش يعني يستقبلوا التحويل الفوري وما كيصيفطوش التحويل الفوري، donc بنك الصفاء بدلات اللعب، ممكن تستقبل بالتحويل الفوري وفي نفس الوقت ممكن تصيفط بالتحويل الفوري. اول حاجة كنكليكيو على compte émetteur الفوق وكنختاروا حسابنا، وفي ال bénéficiaire كنكليكيو على ajouter bénéficiaire، كنكليكيو على الحساب اللي غادي نصيفطو ليه. في ال montant غادي ندير 200 درهم، وفي ال motif غادي ندير مثلا shopping. OK، ندير OK. virement permanent ما نحتاجوهاش، حنا عندنا الغرض ب virement instantané. الا فعلتو هذه الاخوان كتصيفطوا الفلوس ولكن كتوصل تمتم، يعني كي كتصيفطوها من حسابكم كتوصل للحساب الاخر وكتخلصوا عليها 17.60 درهم، يعني التحويل الفوري الثمن ديالو 17.60 درهم. اما الا طفيناها فرحنا كنصيفطو بالتحويل الكلاسيكي اللي غادي يوصل على 48 ساعة وكنخلصوا عليه 11 درهم، يعني التحويل الكلاسيكي ب 11 درهم، التحويل الفوري ب 17.60 درهم. غير باش تكونوا على دراية الاخوان بهاد الجوج ديال التحويلات لان هما اللي كاينين حاليا في تطبيق الصفا موبيل. انا غادي نخليها هكا، غادي نصيفط يعني تحويل كلاسيكي، غادي ندير suivant. كما كتشوفوا هنا كيقولوا لكم المعلومات كاملة ديال الحساب ديالكم باش تكونفيرميو ال compte اللي غتهز منو الفلوس، ال compte اللي غتصيفطوا ليه، ال bénéficiaire، ال montant، la date، ال motif وال statut. donc غادي ندير confirmer، غادي يوصلنا واحد l'OTP code. كيوصلنا في SMS كنديروه هنايا وفي التالي كنديرو confirmer. Voilà كما كتشوفوا virement effectué avec succès، كيعطيوكم ال solde الجديد اللي بقى في الحساب ديالكم، يعني هكا كتكونوا عارفين شحال شاط ليكم من بعد ما درتو هاد التحويل. وباش تعرفوا les détails ديال ديك ال transaction اللي درتو كتجيو لهاد الايقونه فين كاينه بحال calendrier واحد الساعة حداها، وكتجيو تكليكيو على l'opération اللي بغيتو ديروا لها screen اولا تبارطاجيوها مع الشخص اللي صيفطوها له. Voilà هنا كيطلعوا les détails ديال ال virement كامل، référence، type de virement، كتلقاو هنا ال compte émetteur، ال bénéficiaire، le RIB، ال montant، ال motif، la date، كلشي الاخوان. تقدروا انكم ديروا capture d'écran هنايا اولا تكليكيو على l'icône ديال ال partage وكتلقاو déjà واجدة لكم بحال واحد التصويره ديال يعني reçu ديالكم، تصيفطوها للشخص اللي بغيتو سواء في واتساب ولا يعني فيسبوك اولا فين ما بغيتو. كما شفتوا الشباب عطيتكم المعلومات كاملين ودرنا واحد test live حداكم باش تكونوا على دراية كيفاش كدوز ال procédure ديال ال virement في بنك الصفا. كما قلنا التحويل العادي الكلاسيكي اللي معروف على 48 ساعة كيوصل كنخلصوا عليه 11 درهم، اما التحويل الفوري اللي كنصيفطوه كيوصل تمتم كنخلصوا عليه 17.60 درهم وكيوصل ديك الساعة، يعني في 5 ثواني كيكون في الحساب ديال الشخص اللي صيفطنا ليه. هادو هما انواع التحويلات اللي كاينين، وهذه هي الطريقة باش كنصيفطوا virement لاي واحد عنده شي بنك اخرى. حتى لهنا شباب غادي نكونوا وصلنا لنهاية هذا الفيديو هذا. الا عجبكم الفيديو واستفدتوا ما تنساوش تخليو لي like باش كنتاكد على ان الفيديو عجبكم، اما subscribe ولا اشتراك فراكم كتاكدوا لي على انكم مهتمين بهذا المحتوى البنكي وغتخليوني نقدم لكم كل ما هو افضل. كان معكم مروان بشار، نتلاقاو في فيديو جديد.